الكل بيت حكاية. من كل بيت حكاية كتبها للإذاعة فخر العقيدي، يخرجها زهير عباس. قف نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، قف نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي. ايه، ماكو احلى من المقام العراقي. القبنشي عنده حنجرة ذهبية. الرست مقام عظيم. عاد لو اسمع مقام للصبح فلا اعجز. إيه، خلي اصيح ام فراس. ام فراس، ام فراس، بلي تعاي سمعي الرست، تعاي سمعي واسمعني بيه زين، تعاي يمي. اي مو اسوي لك العشاء. اتركي لي العشاء، تعاي سمعي. هاي من يجي من الدوام من نص الليل باش يسمع مقامات يومية يومية، مشتري لي كاسيتات وينقل من مسجل لمسجل. لو يصير قاري مقامه هواية أحسن. الفراس صعب. شنو صعب؟ المقام العراقي. ليه؟ اشو سنتك 12 شهر بس تقرا مقام. بس رجال يضبط المقام. ام فراس المقام علم. يعني مثل علم الجغرافيا؟ اصعب. شلون؟ المقام، اقصد قاري المقام يراد له حس. أيوة. اقصد يعني يفرزن بين مقام ومقام. وانت ما تفرزن؟ لو بس اخربط. وليش تخربط؟ المقام علم واسع يا ام فراس. اي اذا يومية حكاية حكاية هم تعلم لك كومة. هذا حكي يسموه حكي قوتره. شلون يابا؟ بسمعي هالوصله من مقام المدني. ايه يا معود دخلنا نتعشى هسه. ام فراس المقام هم غذاء، اسمعي بروح الابوج. قل لي ابو فراس هذا شو يسمون المقام؟ هذا مدني. خوش. وقصة قصة. ايه؟ يمكن فد يوم احكي لك اياها. بالمناسبة البارحة خليت عيني على مسجل. معود ابو الغيرة، 4 مسجلات عندك ونوم 500 شريط. بس المركبة مالتي ناقصة هواية مقامات. يا بي فد يوم اللي تحولني المقام. ابو فراس، نعم. لك الدعوة؟ لا دعوة. خص عبد الغني. اي معود الطرف كله مدعو. وشنو رايك بالدعوة؟ ما دام بيها مقام تسوى. وشنو رايك بالقرايه اللي راح يقرون اليوم؟ والله كلهم عراس. يعني كل نسمع مقام مدني اليوم. اليوم كل المقامات تسمعها، سهرة للصبح. Oh, ابو فراس. يا ابو حسن. الظاهر مسلطن. بس مسلطن فوق النخل. هذا المقام مخالف. لا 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 لا، على بختك ابو حسن. ليش؟ الظاهر بعد القشيم مقام. هذا مو مخالف. مخالف يا معود، مو مخالف يا عيوني. شنو هو؟ واضح مثل الشمس. شوف شوف التسلوم ماله وين صار. الظاهر ما منتبه، بس انا اقول المقام هذا سمعة ابراهيمي وما يقبل غلط، واذا تعاند نسال قاري المقام. علي علي بعد علي بعلو الشمس. مو ألف مرة سامعتك. دخل خدمة يا أم فراس، أنت ما سامعة في الإعادة إفادة. احنا سلالة رحم الله والديك، بس شلون سلالة؟ أبا عن جد. جدي الله يرحمه قاري مقام، وأبوي الله يرحمه قاري مقام، وأني قاري مقامات بس بالبيت. ها ها اي أني أحفظ مقام بس يعني ذواق. والنعم؟ وأني سامع من ابويا. السامع. جديتي ام ابويا كانت مقامتية. لا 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 شنو؟ كانت تحضر سخوت الشالغي. هاي اول مرة اسمع بيها، بس لا تقول تقعد بنص الزلم. لا لا لا، كانوا يقعدوها فوق السطح. صدق سلالة. سلالة ابا عن جد، سلالة اصيلة يا ام فراس.